السلام عليكم. لو سمحت يا باشا، بس عايز اطلع بس ايه مفتاح للسكوتر ده. فين مكان المفتاح؟ لا، ما عايز بس اطلع مفتاح للسكوتر. استنى اقفهولك انت كده افتحه. طب وقف يا حبيبي بس هنا اهو، قفله بقى هنا اهو، اخره جوه شويه كده. فتح. كلفك 100 جنيه يا باشا. يا عم مش مهم، 100 جنيه 100 جنيه بس بسرعه بس يا صاحبي. رخصته فين؟ رخصة ايه؟ رخصته انا يعني انا نازل انا ناسي الرخص. انت بس ايه ده؟ انت عملت فين رخصتك؟ يا عم ناسي الرخص في البيت. طب رن على حد يجيبها. معاش التليفون ناسيه. طب يا حبيبي انت خلاص ليه لازم تجيب لي الرخصه بتاعتك عشان اعملها؟ يعني هو مش هيتعمل الا بالرخص؟ طب يا عم خلاص ماشي. ايه ده بس؟ فين رخصتك؟ في ايه بس؟ صلى على النبي. تعمل بتاعك مفتاح. يا عم والسكوتر بتاعي. ماشي يا باشا. المفتاح ضاع مني اللي يثبت امبارح. ده اللي هو بتاعك. بتاعي. ايه اللي يثبت اللي هو بتاعك؟ انا بقول لك هو بتاعي اللي انا جاي بيه. يا حبيب قلبي، طب ما هو السكوتر ده بتاعي وانا معايا مفتاح اهو. انت بقى فين مفتاحك انت ولا فين حاجتك؟ يعني انت ده بتاعك؟ ده بتاعك. ازاي يعني؟ زي الناس. ايه اللي يثبت اللي ده بتاعك؟ طب مشينا بس بعد ايه ده اذنك بس؟ يا عم، بس يا انا عايز عم امشي ده بعد بس اذنك عشان بس. الله يكرمك بس تعالى. يا عم اوعى بس كده. صدق بالله بس في ايه؟ صدق بالله بس يا عم. فين رخصته؟ رخصته انت عايز ايه يعني؟ انا عايز رخصه البتاع ده فين؟ رخصته فين؟ يا عم بقول لك نسيت الرخص في البيت. مفيش حاجه اسمها نسيت الرخص بس كده اهو. يا عم انت يعني انت شايفنا حرامي يعني؟ يا عم بقول لك فين الرخصه؟ يا عم انت عمال تتهدى وعمال تعمل فين الرخصه؟ حول الله يا رب، انت لميت علينا الناس اهو. طب اهدى. لميت علينا الناس. يا عم اهدى. بقول له فين رخصه البتاع دوت، بيقول لي معيش رخصه ومعيش حاجه واعمل لي مفتاح وبسرعه انت ينفع تلم علينا الناس كده صح؟ يا عم فين الرخصه انت؟